كنت انه استخدم هالمنتج فوت بداهية. مش مقبول قد ايه مطلوب فيديو اليوم يلي هو عن المنتجات الكورية المعجزة من شركة سام بايمي. هالمجموعة بتقعد انه بتخلص من حب شباب ب 30 يوم بس، فهل هالشي صح؟ وشو هو الشيء اللي فاجأني لما استخدمت هالمنتجات لأول مرة؟ خليكم معي لتعرفوا كل شي عنهم. إذا هيدي أول مرة بتحضروني، أنا جوزيف وأنتوا على سكين فيتس. سكين فيتس هي قناة بنحكي فيها عن عناية البشرة والعناية بالنفس، فأكيد اشتركوا بالقناة كمان بسوا على جرس تعرفوا عن كل فيديو جديد أول ما ينزل. كمان تابعونا على الانستغرام بنفس الاسم سكين فيتس لتشوفوا معلومات رح تشوفوها على اليوتيوب. مجموعة المعجزة من سام بايمي منا جديدة، صار لها فترة بالسوق وفي كتير عالم بحبون كتير وبينصحوا فيهم، بس شخصيا ما كان عندي ابدا لا حشرية اعرفهم ولا حتى اشتريهم. بخبركم ليه بعد شوي، بس اللي بدكم تعرفوه انه كرمال لهيدا الفيديو طلعت الحجم الصغير حتى اول شي جربهم واحكي عنهم. ما حقدر انه استخدم الحجم الكبير لانه شخصيا ما بعاني من حب الشباب، انا عندي بشرة معرضة للحبوب، ما في فرجيكم قبل وبعد لانه صراحة ما حيتغير شيء. فحاعطيكم رأيي الخاص بهالمنتجات، شو مشكلتي معهم بناحية التسويق، وهل بنصحكم انتم اليوم تجربوهم او لا. رح بلش اول شيء برأيي بتسويق هيدي المجموعة وبرجع بنتقل لرأيي بكل منتج وبمكوناته. فاول شيء نبلش باسم المنتج اللي هو المنتجات الميركل، يعني المعجزة. فهيدا الشيء بيخلق مثل وهم انه هيدا المنتج حيعمل معجزة لبشرتي ورح يغير لي بشرتي لشيء مختلف كليا. وفعليا بنعرف انه بالعناية بالبشرة ما في شيء حيكون معجزة، كل شيء بده انتظام وبده وقت لحتى نهتم بشرتنا ونغيرها وتصير على ذوقنا. الشغلة الثانية بالتسويق هي كمان باسم المنتج اللي هي جملة 30 يوم، وهيدا الشيء بيعطي وهم انه تستخدموا هالمنتج 30 يوم وخلص انتهت كل مشكلكم وفيكم تكملوا حياتكم من دون ما تستخدموا ولا شيء. بس فعليا لازم نحن ننتظم ونكمل على اي منتج اكثر من 30 يوم. لازم نستخدم عناية البشرة لفترة طويلة كل الوقت، مش بس 30 يوم ونوقف وبتحل مشاكلنا. هيدا الشيء منه صحيح. اما الثالث واكبر مشكله عندي اياها بتسويق هالمنتجات هي كمان باسمهم يلي هي AHA BHA و PHA. للي ما بيعرف شو معناتها هالكلمات، هي انواع من المؤشرات باحماض الفواكه. عندنا ال AHA يلي هو اكبر نوع من التقشير يلي هو بيقشر البشره من برا. عندنا ال BHA يلي هو الساليسيليك اسيد يلي بينظف المسام من جوا وبيقضي على رؤوس سوداء وبيحمينا من الحبوب. اما ال PHA هو نوع جديد من احماض الفواكه يلي هو لطيف وبيرطب البشره. بس المشكله هي انه هالمكونات هالمنتجات بنسبة كتير قليلة، يعني ما بتنذكر، فليه مسمينهم باسمهم ما بعرف. اكيد لاحظتوا انه بالسنوات الماضية صرنا كلنا نعرف عن المكونات، نعرف شو هو ال AHA شو هو ال BHA، نعرف انه اذا عم نشتري منتج نعرف شو هي المكونات يلي فيه. فبعتقد قرروا انه يكتبوا اسامي هالمكونات على العلبة لحتى الكل يتحمس ويلاقي انه عندهم منتج واحد بيلاقي خليط بين كل هالانواع التقشير، لحتى ما نضطر انه نشتري اكثر من شغله، فبنشتري منتج واحد بحل لنا كل مشاكلنا بطريقه معجزه. تكون صريح معكم 100%، انا ما شفت لائحه المكونات الكامله قبل ما اخذ هالمنتجات من ستايل كوريان، بس طلبتهم اخذتهم وبعدين استخدمتهم حتى بدون ما اقرا اي شيء. بس كنت عارف انه حسب الاسم في AHA BHA و PHA، وكان على بالي بس جرب على بشرتي شو حيصير، واللي صار ما صار شيء. لما اقول انه ما عملوا شيء قصدي ما عملوا شيء سيء، وهذا الشيء جيد. ما لازم نحس انه المنتج عم بيحسس بشرتي، عم بيحمرها، عم بيقشرها. فعليا هذا الشيء ما بدي اياه، ما بدي احس انه بشرتي عم تقلش. وهذا الشيء كنت بتوقعه، كنت بتوقع انه استخدم هالمنتج فوت بداهية. بس الصراحة كان كتير لطيف كل واحد منهم، ما كان عندي اي مشكل معهم، كلهم لطيفين. احكي عنهم هلا شو في كل واحد منهم. إذا أحماض الفواكه من هي المكونات الأساسية بهالمجموعة، هل هالشي بيعني إنه هن منن جيدين أو ما بيشتغلوا؟ لا، في مكونات تانية بهالمنتجات بسموهن شركة سام بايمي بترو سيكا. أول مكون بالترو سيكا هو التي تري، شجرة الشاي، معروفة انه بتحارب الحبوب، كمان بتقضي على البكتيريا، بتخفف من الالتهاب بالبشرة. التي تري منه شي جديد ابدا، صار له زمان بيستخدم وكتير شائع، بس الحلو فيه بهالمنتجات انه بيستخدم بنسبة قليلة مش كتير. هذا الشي بيعني انه ما حيكون بيحسس وما حيكون فيه الريحة القوية تبعوله للتي تري.
فاذا من التيتري طلعوا كلمة ترو، بينما كلمة سيكا هي معناتها نبتة، وهيدي النبتة او الاشبة معروفة انه بتصلح البشرة، هي مضادة للاكسدة، كتير مفيدة بالعناية البشرة، وكمان كتير شائعة، منا شي جديد ابدا، بس هيدا الشي منيح يعني انه في وراها دراسات وهي مفيدة. هلا رح احكي عن تجربتي الشخصية مع كل واحد من هالمنتجات، ورح اخبركم عن شو فيهن كمان مكونات. اول شي عنا الغسول، واللي فاجأني بهذا الغسول مع انه هو غسول رغوي للبشرة الدهنية، كتير لطيف وبيرطب ما بنشف. بالعادة لما اسمع عن غسول رغوي للبشرة الدهنية بفكر انه اكيد حيكون بنشف البشرة، ولما غسله حش انه بشرتي مشدودة. بالعكس كان كتير لطيف، كتير متوازن، ما بتحسوا ابدا انه بشرتكم متضايقة بعد ما تستخدمه. اكيد بيحتوي هذا الغسول على مكونات التروسيكا، بنفس الوقت عنا المؤشرات اللي هي ال AHA ال BHA وال PHA. بس فعليا بغسول ما حنستفيد من اي نوع مؤشر، لانه المؤشر اللي نضله على البشرة حتى يشتغل. هلا في ساليسيليك اسيد يلي بيساعد كغسول، بيقدر انه يعطي مفعول خفيف، بس مش المفعول اللي بدنا اياه لحتى نحارب الحبوب. وهلا احكي عن التونر، وبعرف انه كتير منكم ناطرين هيدي الفقرة من الفيديو تحكي عن التونر، لانه كل 3 ثواني بينباع واحد من هيدا التونر لقد هو مشهور. فهل هو بيستاهل هالهيصة؟ رح اخبركم عن المكونات الفعالة بهيدا التونر من اكثر نسبة الى اقل نسبة. اكثر نسبة هي للناياسيناميد ب 8%، وهذا الشيء جيد بيعتبر تونر ناياسيناميد، لانه الناياسيناميد عنده كتير فعالية باكثر من شغلة: تفتيح البشرة، توحيد لونها، تخفيف من الافرازات الدهنية، تخفيف منظر المسام. عنده كتير فوائد، حتى انه بيساعد كمان بتخفيف من الحبوب، فهذا الشيء جيد. من بعدها عنا 1% من مية التيتري، يلي مثل ما قلنا هي مفيدة بمحاربة الحبوب، فهذا الشيء كمان جيد. من بعدها عنا أحماض الفواكه يلي هي AHA BHA و PHA، يلي كلهم مع بعضهم بيعطوا 0.07%، يلي هي نسبة طبعا واطية، ما بتستاهل يكون اسم المنتج مثل ما قلنا فيهم. فهذا الشيء ما بيعني انه مش فعالين، لا، يمكن يعطوا فعالية. دائما النسبة هي ما ضروري تكون أعلى نسبة لحتى نلاقي فوائد من المكونات، بس منها النسبة العالية اللي بنلاقيها هالأيام بالمنتجات. فعرفوا هذا الشيء، لازم تكونوا عارفين انه المكون الأساسي بهالمنتجات هو الناياسيناميد وكمان التيتري. تركيبته على البشرة كتير مائي خفيف لطيف، ما بتحسوا انه في شيء مزعج على البشرة تبعكم، كما انه ما بيترك اي لمعيه بالاخر، ما بتحسوا انه في شيء طبقه على البشره تبعكم عم بتلمع. كثير منكم معقول يحبوا هذا الشيء. بننتقل للسيروم بنفس الاسم طبعا، وفي شغله مهمه لازم تعرفوها عن هذا السيروم، انا ما كنت اعرفها وكنت عم بستخدمه بطريقه غلط من دون ما اعرف، لانه ما كنت قاري عنه ولا شيء مثل ما قلت لكم. فلازم تعرفوا انه هو مزيج بين الزيت وبين المي. هذا الشيء بيعني انه في زيت من فوق والمي من تحت، فلازم تخدوه دغري كل مرة قبل ما تستخدموه لحتى ينمجوا مع بعض. فدايما خدوه بعدين استخدموا، وحتلاقوا انه تركيبته بتتغير لما تخدوه، حيصير في عنده لون مختلف، حيصير في رزقات حلوة ومهضومة، فهذا الشيء بخلي كمان استخدامه كمان احلى. بهيدا السيروم في عنا أعلى نسبة من التروسيكا، لدرجة عنا 14.5% من سنتيلا أزياتيكا، وهيدا الشيء بيعني انه هيدا السيروم هو سيروم بيعالج البشرة، بيروقها، بيصلحها، بخفف الالتهاب. فإذا عندكم حبوب بتكون معصبة ومحمرة رح يخفف منها الحبوب بتكون معصبة. المعروف في سيكا او سنتلا ازياتيكا هو انه بيصلح البشره، فكثير منكم اذا عندكم حبوب مهيجه ببشرتكم بتكونوا عم تلعبوا فيهم، يمكن عم تكونوا عم تجرحوا بشرتكم. هذا الشيء غلط، ما تعملوه، ما تفقوا ولا حبه. بس اذا عندكم هذا النوع من الحبوب يلي انتم لعبانين فيها وملتهبه، هيقدر انه يساعد بتخفيف من الالتهابات فيها. مثل المنتجات الثانية حيكون عندكم أحماض الفواكه بهيدا السيروم بنسبة كتير قليلة، بس الفرق هون إنه ما في BHA بهيدا المنتج، يلي غريب لأنه اسمه BHA. فإذا شو عم بصير؟ ليش؟ خليني أوضح. هيدا الشيء منه سيء، بالعكس هيدا الشيء منيح. ما في لزوم ابدا استخدم اكثر من منتج بروتيني يكون في BHA او ساليسيليك اسيد. هيدا الشيء رح ينشف بشرتي ويحسسها. مني عايز هيدا الشيء. بس يلي مضيعني هو ليه هيدي الشركة مسمية هالمنتج
بالاسم BHA هو ما فيها المكون. هيدا الشيء خوفني شخصيا من استخدامه. هيدا الشيء حطلي براسي انه اشتري المنتجات بحجم صغير لانه كنت خايف منهم. خليني افكر انه حاكره المنتجات، بس فعليا هن حلوين ما بهون شيء، بس تسويقهم غريب. وبنهي مع المرطب يلي هو طبعا حيكون جل خفيف منه سميك ابدا، وهذا الشيء متوقع ليكون للبشرة الدهنية، لانه اللي عنده بشرة دهنية ما بحبوا يكون عندهم مرطب يكون تقيل. شخصيا بلاقيه شوي خفيف على بشرتي، بحب شيء برطب زيادة. في استخدمه بالصيفية اذا نهار كتير شوب ما بدي احط شي سميك على بشرتي، هيدا كتير مناسب. بس لليل بحب شوي يكون مرطب تبعولي اسمك. طبعا ما تتوقع انه هذا المرطب رح يقشر بشرتكم، بس هو فعليا في AHA BHA و PHA بس بنسب قليلة. طبعا المكون الأساسي فيه هو السيكا سنتالي أزياتيكا ب 70.78%، اللي هي نسبة عالية جدا. فهيدا الكريم هو يعتبر كريم بيصلح وبيروق البشرة، فحتحبوه طبعا. بنهاية هيدا الفيديو، هل انتم اليوم فيكم تستخدموا هالمنتجات اذا عندكم حب شباب؟ اذا عندكم حب شباب جدي، اذا عندكم بشرة كلها حبوب، بنصحكم تروحوا عند دكتور جلدية. هيدا الشيء ما حيكون اللي بدكم اياه. اذا عندكم حبوب متفرقة، اذا عندكم بشرة دهنية معرضة للحبوب، يمكن تحبوا هالمجموعة، لانه هيدا الشيء ما بيتطلب علاج عند الدكتور. فعرفوا اذا شيء جدي عند الدكتور، اذا الشيء متفرق فيكم تستخدموا هالمجموعة. بعرف انا كنت شوي قاسي على هيدي الشركة بموضوع النسب مقارنة باسامي المنتجات. ما بدي اياكم تفكروا انه النسب هي اهم شيء بالمنتجات، في يكون في نسب واطية ويكون فعال هيدا المنتج. بس بلاقي انه غريب يكون في منتج في نسب واطية بمكون معين وبيكون باسمه، فهيدا الشيء بالنسبة لي غريب ومنه تسويق صح. بفضل تقولوا انه في تي 3 في سنتالي ازياتيكا، بس ما نقول انه في AHA BHA و BHA، انه اليوم حدا حيفكر انه استخدم هالمكونات وما لقى نتيجة، بدل ما يكون هو مستخدم تي 3 وما لقى نتيجة مع تي 3. اذا انتم اليوم عندكم حشري تعرفوا على AHA BHA و BHA هالمجموعة منا لكم، لانه ما فيها نسب كافية رح نتعرفوا عليهم. بينما اذا عندكم حشري تعرفوا على التي 3 هالمجموعة هي لكم. وهيدا كان كل شيء عندي عن مجموعة المعجزة من سام باي مي. إذا حبيتوا هيدا الفيديو شاركوه مع أصحابكم لحتى الكل يستفيد، وبسوا على لايك. شوفكم بالحلقة الجاية. باي باي. Ladies and gentlemen.